هل تتخيل ملك بيحكم جزء من بلده وكل يوم بيبص على الشمال يلاقي المحتلين قاعدين في عاصمة أبوه؟ صلي على النبي واشترك في القناة ويلا بينا نبدأ. دي مش حكاية خيانة وحرب عادية، دي حكاية نهاية الذل وبداية المجد. من أيام أجداد أحمس ومصر متقسمة بين طيبة في الجنوب اللي بتحكمها عائلة ملكية أصيلة، وبين الهكسوس الغزاة اللي استقروا في الشمال وعملوا عاصمتهم أواريس. الأرض اللي اسمها مصر كانت بتنزف وهي مش موحدة، والجنوب بيستعد. قام سأننرع أبو أحمس أولاً وضحى بحياته في المعركة عشان الكرامة، وبعد أخوه الأكبر كاموس كمل المسيرة ووصل بجيوش طيبة لحد حدود الشمال. لكن القدر كان يخبئ له اختباراً أصعب. كاموس هو كمان سقط شهيد في عز المعركة، وهنا جه الدور على الشاب الصغير اللي شايل على كتفه حلم عمره ما مات، أحمس الأول مؤسس الأسرة ال18. كان عارف إن الطريق لتوحيد مصر هيعدي على أواريس. كان لازم ينتقم لأبوه وأخوه، ولازم يطرد الغزاة اللي داسوا على أرض بلاده حوالي 100 سنة. استعد أحمس وجهز جيش ضخم، بس الأهم إنه دخل السلاح الجديد في المعركة، العجلات الحربية. الخطة كانت واضحة، زحف من الجنوب للشمال ومعاه قادة عظام زي أحمس ابن إبانة. قرب أحمس من أواريس العاصمة الحصينة للهكسوس، وبدأت لحظة الحقيقة. دارت معارك ضخمة وشرسة في محيط المدينة، كانت حرب استنزاف بمعنى الكلمة. الهكسوس كانوا أقوياء في تحصيناتهم وواثقين في عاصمتهم اللي ما تهزمتش، لكن إصرار أحمس ما كانش ليه حدود. حاصر أواريس بكل قوته وبقى قاب قوسين أو أدنى. وهنا كانت اللحظة اللي غيرت مجرى التاريخ، مش بخيانة لكن بالشجاعة والإصرار. القصص اللي وصلت لنا من نقش أحمس ابن إبانة بتحكي عن بطولات فردية وجماعية. الجيش المصري حاصر المدينة لمدة طويلة، بعض الروايات بتقول وصلت ل3 سنين. تخيل 3 سنين من الحصار والقتال لغاية ما العزيمة كسرت جدران العاصمة. وفي لحظة حاسمة قدر أحمس وجيشه العظيم يدخل أواريس عنوة واقتدار. المدينة اللي كانت رمز لسلطة الهكسوس سقطت في يد مؤسس الدولة الحديثة. قائد الهكسوس الأخير خمودي هرب بجيشه المهزومة على معقلهم اللي بعد كده في جنوب فلسطين. لكن أحمس رفض إنه يسيب أي أثر للغزو، وورى الغزاة إن مصر كلها واحدة واحدة. قرار واحد كان كفيلاً بتغيير مصير أمة بأكملها، وهو قرار عدم التراجع قبل الطرد الكامل. فضل وراهم في قلعة شاروهين في فلسطين وحاصرها كمان لغاية ما قضى عليهم نهائياً. وبكده طرد أحمس الهكسوس وأعلن عن ميلاد جديد لمصر كإمبراطورية قوية. أحمس ما كانش مجرد ملك، كان منقذ ومؤسس لأعظم فترات التاريخ المصري. وهنا خلصت حكايتنا، استنونا في قصة جديدة إن شاء الله.